هاكل النهارده سندوتش جبنه بالبيض. افطار غريب اصلا انا اكل جبنه بالبيض، بس مش مشكله. ما انا بضحك ليه؟ شايفين يا جماعه السندوتش عامل ازاي؟ بيه ولا يا نهار اسود، البيض على السرير فداية اصلا الحفظ وسخ. ما هعمل كده عشان ما اقعش. ده يمكن انجر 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 طم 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 طم. ده يمكن نفسي ازور الاهرامات اللي في الجيزه، دي في مصر يعني. كنت ازورها اوي. انا بحب الاثار والتاريخ جدا جدا. بحب الاستكشاف وعايزه اروح اشوف الموميا واخش المتحف المصري الكبير، بس زحمه موت يا لهوي. عشان اروح اتزحم هروح اموت. السندوتش مش عايز يخلص. باكل فيه من ساعة، شايفينه بقى بقعد بقى باكل فيه من ساعة قدامكم ومش عايز يخلص. البطاطس ب5 جنيه، بواقي زيت طعم، بواقي غاز طبيعي، غاز صناعي، بواقي الطاقة الشمسية ب5 جنيه بس. كيلو الزيت المستعمل ب45 جنيه. مناخيري عاملة كده ليه؟ الجو صعب. انا هاكل وهو انام تاني، الجو صعب كده يا نهار اسود. ويجي بني ادم او بني ادمية يقولوا لك وراسهم مربعة ويقولوا لك الشتا احسن من الصيف. الصيف احسن من الشتا طبعا. يعني انا صراحة هعدلكوا كمية الناس اللي راسها مربعة اللي بتحب الشتا في عيلتي. بنت خالي وخالي وخالتي ما بيحبش الشتا اصلا. انا الوحيدة اللي بحب الصيف. كلهم بيحبوا الصيف على فكرة. الدار وعيلتي كلها بتحب الصيف ما عدا حد كده هو عارف.
حتى المدرسة النسائية ما عملوش طابور بسبب البرق والرعد والأمطار الخسيفة. يا بخت الناس اللي عايشة برا مصر، ما عندهمش أمطار، ما عندهمش أمطار، ما عندهمش برق. لاوي